قده، مش هيك فجأة تنشهر يعني عن صدورنا. ايمان ليش انشهرت ام اللوز؟ عشانها سقطت. ما انا طول حياتي ساقط، من وانا صغير وانا ساقط، ما حدش برا لي لو فرينو، اخذت مرسيدس، صارت مشهورة. ماشي، انا بتمنى لها الخير، بس يعني الحياة هيك، يعني كل واحد بياخذ حقه، مش هيك فجأة تنشهر يعني عن صدورنا. ايمان ليش البيع لوز بجنن بمعنى الكلمة. باكلة مالي 4 علب ببلاش، يسعدوا. وازيكم انتوا؟ شو بتشتغلوا؟ سواقين على الخط يا حبيبي. لا انا بياع دخان، امور لوز بتجنن. البيع لوز بجنن بمعنى الكلمة، البيع حلو، كلهم زبايني، وغير هيك اجالي واحد من الشباك رمالي 4 علب ببلاش، يسعدوا. وازيكم انتوا؟ شو بتشتغلوا؟ سواقين على الخط يا حبيبي. لا.